ما تسوقوش ليا. عائلة الراجل كانت عائلة محترمه نحترمها، كانت عائلة غير محترمه كنربيهم. شنو جهدهم يديروا لك؟ اش جهدهم يديروا لك؟ ضربني نضربك، ما قديتش عليك ندعيك الكوميساريه باش تربى دوز الحبس. علاش دخلتي الحبس؟ ضربت عروستها ولا ضرب خو مرتو ولا اش كيقولوا لها. سالينا. اما هاد صاحبتي لو كانت سكتات كون لحد الان غتضرب الجفاف على القرع، حيت هما كيبغيو هكاك. هما يا اما تكوني الخدامة ديالتهم يضربوا بك الكرفي بلا فلوس وتسخر عليهم وما تلبسيش احسن منهم، ولا يعلنوا عليك الحرب. ولا كيعجبني الحال، انا كتعجبني الحال ملي كيعلن عليا شي حد الحرب، كنعرف راسي راه واعرة. عرفتي شنو هي عائلة تنوض كاملة وتشد معاك العكس؟ يعني انت واعرة بالجهد تلدد، وهذيك راه زوينة، اقسم بالله حتى زوينة. عرفتي شنو كتحسي ملي كتحسي بزاف الناس؟ عرفتي كتحسي كتدخلي واحد المجموع حتى واحد ما حاملك فيه، حيت انت واعرة عليهم. راه مشكلة ما ساهلاش، راه الله يكون لهم في العوان. راه الله عرفتي انا كيبقاو فيا. عرفتي شنو هي تدخلي على بنادم بالجبهة وديري له هكا وهضره ترعف، راك واعر هكا، دخلوا هكا، احساس يا سلام. والله البنات زوينة، جربوها. اللي هضر معاك شكون كيبقى؟ الناس المزيانين، الناس المزيانين كيكون مزيان داخل سوق راسو tranquille. كتلقى المنافق ديال عمو، غنقول لك العائلة شكون كيكون فيها؟ المنافق ديال عمو، المحساده ديال خالته، والهبيل وداك الكلب ديال خالو. هادشي كيكون العائلة كاملة كيكون فيها شي وخوه المزلوط واختو الهبيله. هادي ما ندير بهم. وهذاك اللي كيكون ظريف كتهلاي فيه، ما تسوقوش ليا.